السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله الطلبة غنكملو على داكشي درنا المرة اللي فايتة هضرنا على دي رياكسيون ديليميناسيون، واليوم إن شاء الله غنكملو على داك الكور وغنديرو لي رياكسيون دو سبستيتيسيون نيكليوفيل. الوغ فوالا لانتروديكسيون. شنو هي بعدا؟ أول حاجة غنعرفوها على لا سبستيتيسيون نيكليوفيل هي شنو هي لا سبستيتيسيون. لا سبستيتيسيون هي تبديل الحاجة بواحد الحاجة أخرى. مثلا نبدلو هداك النيكليوفيج بواحد لو نيكليوفيج. الوغ شنو كتقول لانتروديكسيون كتقول بلي la substitution nucléophile réside dans l'attaque nucléophile sur un substrat par une espèce riche en électrons, soit molécule, neutre ou bien un anion, et au départ de nucléophile d'un groupement important d'un double des électrons. الوغ خوتي الطلبه كما كتشوفوا هنايا في هاد لا رياكسيون هادي c'est une réaction de substitution nucléophile en général اللي هو كتجي لنا هاد النيكليوفيل اللي كيشارجي نيجاتيفمون كياتاكي لنا هاد لو كاربون اللي لاصق فيه لالوجين، بوي كيتم ديبار ديال لالوجين. كما كتلاحظوا هنايا لو برودوي فينال شنو وقع؟ بدلنا هداك اكس اللي هو لالوجين بواحد لو نيكليوفيل اللي هو هذا بلس هاد لالوجين اللي وقع ليه الديبار اكس موان. هاد لو نيكليوفيل يا اما يكون واحد ان اتوم كيشارجي نيجاتيفمون موان، مثلا ان اي موان، او بيان ان اتوم نوتر او بيان موليكيل نوتر. كيما شفنا في لانتروديكسيون يا موليكيل نوتر او بيان ان انيون. الوغ هذا كيتسمى لو نيكليوفيل لو رياكتيف. هذا لو سبسترا لو برودوي فينال بلس اكس موان لو نيكليوفيل. باش تكون عندنا لو نيكليوفيل سو فورم دان اتوم كيشارجي نيجاتيفمون، تكون عندنا لا موليكيل او بيان لو برودوي فينال تيكون نوتر. ملي تكون عندنا لو نيكليوفيل يتين موليكيل نوتر او بيان ان اتوم نوتر، تيكون عندنا لو برودوي فينال chargé positivement. Pardon. Alors, l'ouverture des liaisons hétérolytiques ou ioniques, les dérivés halogéniques et les alcools se prêtent bien à ce genre de réaction, sauf fait de la polarisation ou de polarisabilité des anions ou bien des liaisons CX et COH. شنو هو la polarisation et la polarisabilité؟ شنو كتقول؟ La polarisation est due à la différence d'électronégativité. La polarisation شنو هي؟ كتكون عندنا هذيك لا ديفيرونس بين الالكترونيغاتيفيتي، مثلا سي اكس لا ليزون سي اكس عندنا لاتوم سي وعندنا لاتوم اكس. اكس هو بلي الكترونيغاتيف. اما لا بولاريزابيليتي شنو كتقول؟ لا بولاريزابيليتي اي qui est lié au volume de l'atome d'halogène, caractérisé de déformation d'un nuage électronique de la liaison sous l'action d'un champ électrique extérieur, solvant, réactif, etc. La polarisabilité هي ملي كتكون عندنا كتهضر على لو فوليوم ديال ديك لاتوم ديال لالوجين. مثلا سي اكس لو فوليوم ديال اكس، مثلا اكس مثلا بي ار سي ال ولا اي اكسيتيرا، راه كيختلفوا من ناحيه لو فوليوم. دونك علاش؟ حيت كيكون عندنا واحد ليفي كيكون عندنا واحد لاكسيون ديال واحد لو شون الكتريك اكستيريور. مثلا الا كان سولفون واحد لو شون الكتريك اكستيريور، مثلا ان سولفون هو اللي كيخلي لنا هذاك لو فوليوم كيكبر، كيولي كبير. هذا هو شنو كنقصدو بلا polarisabilité et la polarisation. Alors voilà la réaction en général كيفاش كتتم. مثلا هنايا كتشوفوا هاد لا موليكيل هادي كيقول لك هنايا سبستيتيسيون نيكليوفيل شنو كيوقع فيه؟ كنستبدلوا هذاك لالوجين اكس بواحد لو نيكليوفيل، دونك كتوقع في هذا الكربون هذا. اما بالنسبه لي رياكسيون ديليميناسيون كتاغاشي لنا هاد لو بروتون، كتإليميني واحد الحاجه، كتاغاشي هاد البروتون هذا
كتوقع دوبليزون هنايا كما شرحنا في الفيديو اللي فات، وكنمشي لنا هاد الاكس هذا. دونك إليمينينا هاد اكس، حيدنا هاد اكس هذا، و اش راه اغشى من طرف لو نيكليوفيل. هاي باش تفهموا الفرق بيناتهم. دابا ان شاء الله غنمروا سميتو لا رياكسيون دو سبستيتيون نيكليوفيل، ندرسو كل وحده على حده. مثلا غنبداو بلا رياكسيون دو سبستيتيون نيكليوفيل unimoléculaire ou bien monomoléculaire SN1. Alors, le mécanisme de la réaction de substitution nucléophile monomoléculaire se fait en des étapes. Donc la réaction هذه ولا هذا الميكانيزم هذا كيمرنا من دوز ايطاب. كما هضرنا على لا رياكسيون ديليميناسيون، ديما ملي كتلقاو 1 دوز 1 مثلا، اون فوا كتسمعوا 1 سين 1 ولا او 1 ديريكتومون كتمشيو بلي هذيك لا رياكسيون كتمر من دوز ايطاب. لا بروميير ايطاب شنو هي؟ اولا هاد لا بروميير ايطاب كتكون لونت اي ليميتونت باغ سا فيتاس. كما هضرنا على ليليميناسيون، لا رياكسيون ديليميناسيون كيوقع لنا الديبار ديال النيكليوفيج et la formation d'un carbocation plomb. Donc avec le départ ديال النيكليوفيج كيوقع لنا باش يعطينا واحد لو كاربوكاسيون بلون. الوغ كما كتشوفوا هنايا عندنا لا موليكول سو فورم سويفون لالوجين غدالكيل، كيوقع عليه الديبار ديال لالوجين كتعطينا واحد الكاربوكاسيون بلون بلس اكس موان. لا دوزيام ايطاب شنو هي؟ كتكون غابيد هاد الدوزيام ايطاب ديما لا في لا رياكسيون ديليميناسيون E1 لا في لا رياكسيون دو سبستيتيون نيكليوفيل سين 1 ديما كتكون هاد ليطاب لا دوزيام ايطاب كتكون غابيد. الوغ في لا دوزيام ايطاب كيوقع لاطاك دو رياكتيف نيكليوفيل سيغ لو كاربوكاسيون دي دو كوتي دو بلون. يقول لك ودي بلي ملي كيجي لو نيكليوفيل كيلقى لو كاربوكاسيون بلون، دونك من كيضرب من دو كوتي، كيضرب من لو كوتي غوش و لو كوتي دروا، كيعطينا واحد دو برودوي اللي كيتسمى ان ميلونج غاسيميك، سيتادير عندهم 50% بوغ هاد لو ميلونج هاد لو برودوي هذا اللي عنده واحد لا كونفيغوراسيون ابسولي يا اما ار ولا اس، والاخر كيعطينا واحد 50% لهداك البرودوي اللي عنده لا كونفيغوراسيون ابسولي كونترير ديال الاولاني. دابا غنمروا ان شاء الله هاد الشيما هذا ولا هاد الدياغرام هذا ماشي مهم بزاف حيت ما كيكونش فيه زيكزام بزاف، ولكن ضروري نشوفو غير بالزربه باش ما نضيعوش الوقت. كيقول لك باركور اون دو زيتاب. هاد الدياغرام هذا لينيرجي اون فونكسيون ديال لافونسمون دو لا رياكسيون. كتكون عندنا لو برودوي في الاول لينيرجي كتطلع ليطا دو ترانزيسيون، كتطلع لينيرجي ديالنا، لينيرجي داكتيفاسيون كتطلع من بعد كتهبط بواحد شويه هي لانتيرميدير رياكسيونيل، بوي كتطلع بواحد شويه عاوتاني باش تهبط عاوتاني باش تعطينا لو برودوي فينال. وفي هاد الحاله كتكون عندنا واحد لينيرجي ليبيري، ليطا دو ترانزيسيون كتكون واحد لينيرجي ليبيري. هذا ماشي مهم بزاف. دابا غنمرو ان شاء الله ليكزومبل باش نزيدو نفهمو هاد لا رياكسيون هادي كيفاش كتتم، هاد لا رياكسيون دو سبستيتيون نيكليوفيل. هاد ليكزومبل هذا كيكون عندنا لا مولكيول على هاد الشكل هذا كما كتشوفوا هنايا. ان انونتيومور اس لو كاربوكاسيون بلون اي اكيرال، سيتادير كيعطينا واحد الكاربوكاسيون اللي هو اكيرال، سيتادير ماشي ان كاربوكاسيون حيت ما عندناش 4 سبستيتيون ديفيرون. يكون عندنا لو كاربوكاسيون بحال هكا، كيجي لو نيكليوفيل اللي هو اي موان خصو اتاكينا من دو كوتي، من لو كوتي غوش من لو كوتي دروا. الوغ ملي كياتاكينا هاد لو نيكليوفيل من دو كوتي كيعطينا دو برودوي اللي كما قلنا قبيله، كيعطينا هاد لو برودوي هذا اللي كتشوفوا هنايا اللي كتسمى ان انونتيومور ار اللي عنده لا كونفيغوراسيون ابسولي ار، وهاد لينونتيومور اس اللي عنده هاد لا كونفيغوراسيون ابسولي اس. هاد الجوج هادو كيتسموا ان ميلونج غاسيميك.
50% de l'énantiomère R et 50% de l'énantiomère R. هذا ماشي مهم ما كيبين الشكل ديالو. الوغ ماتنون غنمرو ان شاء الله لا ستيريوشيمي. شنو كتقول لا ستيريوشيمي بالنسبه لي رياكسيون دو سبستيتيسيون نيكليوفيل. Le carbocation formé est plan. Il peut être attaqué des deux côtés de ce plan. Si le composé est optiquement actif, on aura la formation d'un mélange d'énantiomères en quantité égale, c'est-à-dire de l'activité optique, réaction non stéréospécifique. إلا عقلتو كما قلنا في الفيديو اللي فات، قلنا ودي ملي ديما كتحصل على دو برودوي ديما تنقولوا لا رياكسيون نون ستيريو سبيسيفيك. في لا رياكسيون ديليميناسيون هضرنا على لي ستيريو ايزوميري، يعني ما كنحصلوا على الزد، كنحصلوا على ستيريو ايزوميري زد او اي او، دونك دو برودوي. الوغ في هذه الحاله كنقولوا لا رياكسيون نون ستيريو سبيسيفيك. اما بالنسبه للحاله اللي كنحصلوا فيها على برودوي واحد، هاد لا رياكسيون كتسمى لا رياكسيون كتكون ستيريو سبيسيفيك. الوغ دابا لا فيتاس دو لا رياكسيون، لا سبستيتيسيون نيكليوفيل SN1 est dite d'ordre 1. ديما في لا رياكسيون دو سبستيتيسيون d'ordre 1 سواء في لا رياكسيون ديليميناسيون ولا في لا رياكسيون دو سبستيتيسيون نيكليوفيل ديما كتلقاها كتكون d'ordre 1. لا فيتاس ديالهم كتكون d'ordre 1. car il obéit à une loi de vitesse de premier ordre. كما كتشوفوا هنايا ها هي لا فيتاس كيفاش كتكتب V est égal à K fois la concentration de substrat. La constante de vitesse fois la concentration de substrat Rx à la puissance 1, c'est-à-dire d'ordre 1. Dans le cas d'une réaction d'ordre 1, la vitesse de la réaction est proportionnée à la concentration de substrat et indépendante de la concentration de réactif nucléaire. ديما كما قلنا في لا رياكسيون ديليميناسيون راه تقريبا نفس الشروط بيناتهم. عندك لا رياكسيون ديليميناسيون او 1، لا رياكسيون دو سبستيتيسيون نيكليوفيل SN1 لا عندهم نفس الشروط. كيفاش نفس الطريقه كتكتب بها لا فيتاس، ونفس كتلقى انها كتمر من دو زيتاب اكسيتيرا. الوغ كما قلنا هاد فيتاس هادي كتعلق غير بلو كونسونطراسيون ديال لو سبسترا، ما كتعلقش بلو كونسونطراسيون ديال داك النيكليوفيل. دابا غنمروا ان شاء الله لي فاكتور انفلونسون لا SN1. كما هضرنا في الفيديو الفايت ديما عندنا لا كلاس دو سبسترا. لو بروميي فاكتور la classe de substrat, le mécanisme SN1 n'est possible que si le carbocation formé est stable. La stabilité de carbocation est favorisée par tout effet électronique permettant de diminuer la charge positive sur le carbone central. L'effet inductif plus E et mésomère plus M donnant. C'est-à-dire, je vais vous la phrase le mécanisme SN1 n'est possible que si le carbocation formé est stable. كتكون عندنا هاد SN1 favorable. فوقاش الا كان عندنا لو كاربوكاسيون فورمي استابل، وفوقاش تكون عندنا هاد لو كاربوكاسيون استابل. دونك لا stabilité دو كاربوكاسيون اي فافوريزي بار توت لي في الكترونيك. ملي تكون عندنا هاد لي زيفي الكترونيك سواء اندكتيف ولا ميزومير تكون عندنا ديك لو كاربوكاسيون تكون ستابل. الوغ كما كتشوفوا هنايا في هاد ليكزومبل هادي مجموعه من لي موليكول اللي عندهم ديفي اندكتيف اي ديفي ميزومير. مثلا هذا راه بلي ستابل على هذا، بلي ستابل كو هذا، بلي ستابل كو هذا. علاش؟ هذا عنده 3 زيفي اندكتيف، هذا عنده غير جوج، هذا عنده غير اكسيتيرا. بالنسبه لي في ميزومير كان على هذا الشكل هذا اروماتيك ولا هاد دوبليزون لاتين. كاربوكاتيون بنزيليك، كاربوكاتيون اليليك. Les carbocations les plus stables seront CC3, CC2, benzylique allylique et CC1 puis méthyle. هادو هما لي ستابل. هذا ستابل على هذا، وهذا ستابل على هذا، وهذا ستابل على هذا اكسيتيرا. مثلا كما كتشوفوا هنايا هاد لي موليكيل هادو قالك 3 اللي هو هذا 3 زيفي اندكتيف، هذا ستابل على هذا، ستابل على اللي عنده 2 اللي هو هذا،
بوي ستابل على هذا وهذا، بوي ستابل على هذا اكسيتيرا. الوغ باش نزربو شويه قالك هنا لا غومارك لي شين الكيل سون انديكتيف دونو، هادي ماشي مهمه. دابا نمرو لو دوزيام فاكتور اللي هو لو نيكليوفيل. لو جروبون بارتون بلي لا ليزون اي بولاريزابل، هادي ديجا قلناها في الفيديو الفايت، دونك لا داعي نعاودوها، نبقاو نعاودوها. دونك باش نربحو شويه الوقت غنمرو ان شاء الله لو فاكتور اللي هو هذا. لو troisième فاكتور اللي هو لو نيكليوفيل. باردون على هاد انقطاع الطلبه، غيكملوا ان شاء الله. لو كاتريام نيكليوفيل، لو كاتريام فاكتور هو لو نيكليوفيل. Alors, la vitesse de la réaction est indépendante de la concentration de réactif nucléophile. Par conséquent, sa nature n'aura pas d'influence sur la vitesse de la réaction. Cependant, le nucléophile doit être plus réactif que le nucléophile. شو كيقول لك هنايا؟ بلي لا فيتاس دو لا رياكسيون ما كتعلقش بالكونسونطراسيون ديال لو نيكليوفيل. الوغ لا ناتيغ ديالو ما عندوش حتى تاثير على لا فيتاس دو لا رياكسيون. Cependant, le nucléophile doit être plus réactif que le nucléophile. في هذه الحالة هذه خصو يكون هذاك لو نيكليوفيل بلي رياكتيف كو لو نيكليوفيل. الوغ كيما كتشوفوا هنايا بعض النيكليوفيل مثلا لي زانيون او H-, RO-, CN-, NO2-. Les molécules neutres contenant un doublé non liant, par exemple H2O, NH3, RNH2, etc. Dans ce dernier cas, le solvant peut jouer un rôle de nucléophile. On parle alors de solvolyse et d'hydrolyse si le solvant est H2O. D'une manière générale, le nucléophilie augmente lorsqu'il descend dans le tableau périodique. Dans un solvant polyprotique, les petits anions sont plus solvatés que les nucléophiles volumineux, donc moins disponibles pour une attaque et moins réactifs. يقول لك هذا الفاز، يقول لك ودي هاد لا نيكليوفيلي اوغمونت فوقاش الا مشينا للطابلو بيريوديك وكنزلو لتحت، مثلا كنزلو من الفوق لتحت، ديما كتلقى هادوك ديما كتلقى هادوك لي سولفون بوليبروتيك، سيتادير في هاد لي سولفون هادو لي بوتيت انيون، مثلا لقينا او اس، مثلا كيما كتشوفوا هنايا او اس. لي بوتيت انيون اللي هما مثلا في هاد الحاله او سون بلي سولفاتيكو لي نيكليوفيل فوليمينو اللي هو في هاد الحاله اس، دونك موان ديسپونيبل بور ان اتاك اي موان رياكتيف. يقول لك هاد الفراز ملي كتمشي في الطابلو بيريوديك وكتنزل من الفوق، كتمشي من الفوق للتحت، يقول لك ودي بلي هادوك لي بوتيت انيون اللي هما مثلا في هاد الحاله او موان ياك ار او موان ار اس موان، هذا كيتسمى هذا كيعنيو به ولا هذا كيتسمى بوتيت انيون. هذا مثلا نيكليوفيل فوليمينو، هذا كبر على هذا، هذا لي زيكترون ديالو كبر من لي زيكترون ديال او. الوغ هاد هاد لي بوتيت انيون سون بلي سولفاتي كو لي نيكليوفيل فوليمينو. هاد لي بوتيت انيون تيكونوا بلي سولفاتي كو لي نيكليوفيل فوليمينو، مي تيكونوا موان ديسپونيبل بور ان اتاك دو موان اي موان رياكتيف، تيكونوا موان رياكتيف بور لي رياكسيون دو سبستيتيسيون نيكليوفيل، تيكونوا موان ديسپونيبل بور ان اتاك اي موان رياكتيف. هادشي اللي بغينا نوصلو في هاد الفكره هادي. الوغ كيما كتشوفوا في هاد لي موليكيل هادو ديما كتلقى هذاك اللي هو بلي فوليمينو هو اللي كيساعدنا في لا رياكسيون دو سبستيتيسيون نيكليوفيل. مثلا ار اس اش كبر من ار او اش، ار اس موان كبر من تيكون تخي نيكليوفيلي
من R au moins. هذا عاوتاني P كبر من N. توجور ملي كتمشي من الفوق ديال الطابلو بيريوديك لتحت لا نيكليوفيلي كتزاد. هادشي اللي بغاو يوصلو في هاد لافاز هادي. Lorsqu'on augmente la charge portée par le nucléophile, les anions sont plus nucléophiles que les molécules neutres correspondent. Toujours. هاديك هنايا ديما هادوك لي موليكيل ولا هادوك لي موليكيل اللي هما هادوك لي زانيون ديما تيكونوا بلي نيكليوفيلي كو هادوك لي موليكيل نوتر. مثلا ديما كتلقاه شارجي موان راه بلي نيكليوفيلي على هاديك لا موليكيل اللي هي نوتر. هذا هو الترتيب ديالهم كما كتشوفوا هنايا. Le quatrième facteur c'est le solvant. Un solvant polaire, un solvant polaire protique augmente la vitesse du mécanisme SN1 en formant des liaisons hydrogènes avec le nucléophile CC vont polariser davantage la liaison CX et faciliter sa rupture, ce qui favorise la formation de carbocation. باش نزيدو نفهمو هاد لافراز ديال لو سولفون تيقول لك ودي بلي هاد لو سولفون polyprotique augmente la vitesse du mécanisme SN1 en formant la liaison d'hydrogène. هاد السولفون polyprotique كيفافوريز لنا لا رياكسيون SN1. علاش؟ حيت هذاك السولفون polyprotique تيكون عندنا واحد تيدير لينا واحد لا ليزون هيدروجين افيك الالوجين باش توقع هاد الالوجين توقع ليها الديبار باش يسهل تكون فاصل باش يوقع ليها الديبار. كما كتشوفوا في هاد ليكزومبل هذا مثلا عندنا لا موليكول على هذا الشكل هذا افيك بي ار ايتان الوجين. كيجي هذاك السولفون اللي هو بوليبروتيك اللي هو هاد ميثانول كيجي اكتيفي لنا هاد لو بي ار هاد الالوجين هذا. ملي كيأكتيفيه كيوقع ليه الديبار كيخلينا لو كاربوكاتيون هنايا سي بلس. من بعد كتجي هذاك كتجي هذيك لا موليكول ديال الميثانول هذيك لاطوم دوكسيجين اللي عنده واحد دو دوبلي واحد هنايا واحد هنايا اللي هو غيشون الكترون سو يبارطاجي هذاك الالكترون مع هاد لو كربون هذا اللي هو بوف اون الكترون باش ترجع لنا واحد لا ليزون اونتر سي اي او. هادشي علاش كيوقع لنا داك الديبار ديال لالوجين بي ار وكتفورم لنا هذيك لا ليزون ديال سي او. هادشي علاش كيساهم لنا هاد لو سولفون بوليبروتيك كيساهم لنا في ولا كيفافوريزي لنا هذيك لا رياكسيون SN1. كما كتشوفوا هنايا هاد لي ليزون اللي هما سو فورم دان لين متقطع دان واحد الخط متقطع راه سي ماشي دي ليزون رييل. الا قلتي غير روابط خياليه مازال زعما ما تفورمات هذيك لا ليزون باقي عندنا لا موليكول فيها غير كاربوكاتيون. الوغ من بعد ما كنزيدو هاد ميثانول اللي هو هذا CH3OH ديك الساعه كتجي لنا هذيك كتسخنا في داك الكربوكاتيون كتفورمي لنا هاد لا موليكول هادي اللي كتشوفوا هنايا. دونك ليطاب الاولانيه هي سولفاتاسيون، ليطاب الثانيه لا سبستيتيسيون. صافي كتوقع لنا كيعطينا هاد لو برودوي فينال اللي هو هذا. SN2. Le mécanisme de la réaction. La rencontre de substrats et réactifs se fait simultanément sur le même mécanisme conservé. Le nucléophile s'approche de carbone par le côté opposé au nucléophile, attaque dorsale, qui s'appelle l'attaque dorsale. L'état de transition présente un carbone pentacoordonné très instable où la liaison CX commence à se rompre alors que la liaison nucléophile carbone commence à se former. Les trois autres liaisons sont coplanaires. Alors,
كيما كتشوف الطلبه في هذا ليكزومبل هذا عندنا لا موليكيل سو فورم سويفون كيجي لو نيكليوفيل كيشارجي نيجاتيفمون ان ايموا كيدير لاطاك وكيوقع الديبار ديال لا لوجين كيما قلنا في لا رياكسيون ديليميناسيون. هاد لوبيراسيون هادي كتوقع سيميلتانمون كتعطينا في ليطا كنمروا من واحد ليطا دو ترانزيسيون اللي كتكون فيه لا موليكول ولا اللي كيكون فيه لو كربون عنده واحد 5 ليزون. هادشي علاش قلنا في لا فراز بريسيدونت قلنا بلي لو كربون بينتاكورديني تري انستابل كيكون عنده واحد 5 ليزون وكيبقى لنا هاد لو كربون انستابل في ليطا دو ترانزيسيون. من بعد كنمروا لو برودوي فينال افيك ان انفيرسيون دو والدان سيتادير الا كان عندنا لو برودوي الاول ولا لا موليكول الاولانيه الا كان عندنا لا كونفيغوراسيون ابسولي ار كتولي في لو برودوي فينال لا كونفيغوراسيون اس الا كانت اس كتولي ار اكسيتيرا. ماتنون غنمشي كيما كتشوفوا كيما قلنا في لا رياكسيون دو سبستيتيسيون نيكليوفيل اني موليكولير ديما كنمروا على هاد ليطا دو ترانزيسيون نشوفوا الباركور ديال هاد ليطا دو ترانزيسيون سولون هادو الدياغرام هذا تيكون عندنا هادو الدياغرام سولون لينيرجي en fonction de l'avancement de la réaction. الوغ كيما كتشوفوا واخا ماشي مهم ضروري نشرح فيه شويه كيكون عندنا لو برودوي او بيان لو رياكتيف اللي هو لو سبسترا تتكون ليطا دو ترانزيسيون اللي ديما لينيرجي داكتيفاسيون كتطلع حتى لو ماكس ليطا دو ترانزيسيون من بعد كتهبط داك لينيرجي وكتعطينا لو برودوي فينال avec une inversion de Weldon. Alors voilà l'exemple. تكون عندنا لا موليكول على هذا الشكل هذا كيجي هذا لو نيكليوفيل اللي في هذه الحاله اش او موا ان انيون كي اتاكينا في لو كربون في لو كوتي اوبوزي ديال لا لوجين وكيوقع الديبار ديال لا لوجين كما كتشوفوا كنمروا من هاد ليطا دو ترانزيسيون اللي تيكون فيه لو كربون افيك 5 ليزون بينتاكورديني اللي تيكون انستابل دونك ضروري يوقع الديبار لواحد من هاد السبستيتيون. في هاد الحاله كيوقع الديبار ديال سي ال وكتجينا هاد لا موليكول ولا هاد لو برودوي فينال اللي تيكون افيك ان انفيرسيون دو ويلدن. tout simplement شنو هي l'inversion de Weldon? L'inversion de Weldon tout simplement c'est l'inversion de la configuration absolue. إلا كانت في الأول R كتولي S إلا كانت S كتولي R. La stéréochimie. La stéréochimie de la réaction de substitution nucléophile bimoléculaire. La réaction se fait en une seule étape. Si le carbone est asymétrique, la réaction conduit à une inversion de la configuration qui s'appelle l'inversion de Weldon. On obtient un seul énantiomère, alors la réaction est stéréospécifique. كما قلنا في la réaction d'élimination bimoléculaire ديما هاد la réaction كتمر من une seule étape. ديما ملي كتسمى S2 ولا E2 ديما هذيك la réaction اللي كتلقى فيه l'ordre E2 دونك ديما كتمر من une seule étape. اما بالنسبه لي رياكسيون اللي كتلقى فيهم لا فيتاس دوغ 1 c'est-à-dire E1 ديما كتلقى داك ال E1 ولا SN1 ديما لا رياكسيون كتمر من دوز ايتاب كتمر من ضروري من واحد لو كاربوكاتيون. اما في هذه الحاله ديال بي موليكولير ديما كتمر من ان سول ايتاب كما كتشوفوا هنايا. دونك هنا سي لو كاربون اي اسيميتريك الا كان هذا لو كاربون اذا كان هذاك لو كاربون اسيميتريك لا رياكسيون كوندوي à une inversion de la configuration qui s'appelle l'inversion de Weldon كما قلنا قبيله. دونك ديما الا كانت لا موليكول دو ديبار avec un carbone asymétrique دونك لو برودوي فينال ضروري تكون فيه ديك لانفيرسيون دو ويلدن. الا ما كانش داك لو كربون ديال لا موليكول دو ديبار اسيميتريك دونك ديك لانفيرسيون دو ويلدن ما كتبقاش. وفي هذه الحاله ديال بيموليكولير سواء في لا رياكسيون ديليميناسيون ولا في لا رياكسيون دو سبستيسيون نيكليوفيل ديما كتكون عندنا لا رياكسيون ستيريوسبيسيك حيتاش
ديما كنحصلوها غير على واحد برودوي واحد، ما كنحصلوش على جوج. بالعكس ديال ديال لي زوت رياكسيون ديال ليليميناسيون او ا اي اس اي ان كنحصلوا على دو برودوي، الوغ لا رياكسيون كتكون نون سيريو سبيسيفيك. Maintenant la vitesse de la réaction. كيفاش كتكون هاد لا فيتاس دو لا رياكسيون ديال لا رياكسيون دو سبستيسيون نيكليوفيل؟ كيما العاده ديما لا رياكسيون ديال بي موليكولير، لي رياكسيون ديال بي موليكولير ديما كتكون كتعلق بلو كونسونطراسيون ديال لو سبسترا اي لو كونسونطراسيون ديال لو نيكليوفيل. اما في لي رياكسيون ديال E1 SI1 d'ordre 1 ديما لا فيتاس كتعلق غير بلو كونسونطراسيون ديال لو سبسترا. هذا هو الفرق بين اني موليكولير اي بي موليكولير. دونك ديما خصكم الى ديما خصكم تجمعوا بين E1 SI1 SN2 E2. كتسمعوا E2 ديما حداها SI1 E1 SN1 حيتاش نفس الشروط عندهم، سواء في لا فيتاس سواء في لي زيتاب اللي كيمروا منها اللي كتمر منها لا رياكسيون اكسيتيرا. دابا غنمروا ان شاء الله لي فاكتور qui influence la SN2. Toujours le premier facteur, la classe de substrat. L'encombrement stérique sur le substrat gêne l'approche de nucléophile. L'encombrement croît avec la classe de substrat. L'ordre de réactivité pour la SN2 est inverse de celui observé pour la SN1. يقول لك اودي بلي لونكومبرومون ستيريك كيجي لنا بحال قلتي كيجي لنا هذاك لابروش ديال النيكليوفيل، بحال قلتي كيديرونجيه، كيدير واحد الديرونجمون لهذاك باردون، كيدير لنا واحد الديرونجمون ديال هذاك لابروش ديال النيكليوفيل. حيت ملي كيجي هذاك النيكليوفيل باش اتاكي لنا لو كاربون كيلقى بزاف ديال هذوك دوك لي سبستيون ولا لي غاميفيي اللي كيشكلوا واحد لونكومبرومون ستيريك وكيرجع للور. دونك كيديرونجيه، ما كيخليش لنا هذيك لا رياكسيون تتم. هذا هو لو كونتيني ديال هاد لا فراز هادي. الوغ باش نفهموا هاد لا فراز، هذا هو الشكل ديال هذيك لا رياكسيون ديال هذاك لونكومبرومون ستيريك. كتكون عندنا في الاول لا موليكول بحال هاد الشكل هذا اللي تيكون فيه واحد سي اش 3 كوم غاميفي سي اش 3 سي اش 3 3 ديال سي اش 3. هذا كتشكل واحد لونكومبرومون ستيريك، وكتشكل لنا واحد لونكومبرومون ستيريك كبير بحال هكا. ملي كيجي لو نيكليوفيل مثلا جا من هاد الجهه كيلقى هاد لونكومبرومون، جا من هاد الجهه كيلقى هاد لونكومبرومون. دونك بحال قلتي هاد لونكومبرومون ستيريك هذا كيدورونجي لنا هاد لو نيكليوفيل باش اتاكي لنا هاد الكربون باش يوقع الديبار لهاد الاكس هذا. دونك هذا تري رياكتيف حيت ما فيهش لونكومبرومون ستيريك. الا جا هذاك لو نيكليوفيل ديريكتومون اي اتاكي لنا هذا كيديرونجي واحد شويه، هذا كيديرونجي واحد شويه على هذا، وهذا كاع كيديرونجي بزاف. دونك هذا بلو رياكتيف كو هذا كو هذا كو هذا اكسيتيرا. اي باش نبسطو هاد لونكومبرومون ستيريك الطلبه. دابا لا ناتير دو لو نيكليوفيل un groupement ولا un bon groupement passant de même que pour la SN1 pli en liaison est polarisable et pli sa rupture est facile. هاد لا ناتير دو نيكليوفيل ديجا هضرنا عليه. دابا غنمروا لو نيكليوفيل. لو نيكليوفيلي شنو كتقول؟ كتقول لك بلي لا réactivité de la SN2 croît avec la nucléophilie de réactif. C'est-à-dire هذيك لا رياكتيف باش تكون عندنا SN2 بلي فافورابل، هذيك لا نيكليوفيلي دو réactif يكون croît. Alors dans les solvants polaires aprotiques, les anions sont moins solvatés et leur nucléophilie est inverse de celle observée en solvant polaire protique. دونك ديما كيوقع العكس في هذه الحاله هذه. بوغ اس ان 1 ديما كتلقى اي موان بي ار موان سي ال موان اف. مثلا بوغ لي سولفون اش 2 اللي هما بولير بروتيك ديما كتلقى هذا اللي عنده الفوليم بزاف هو اللي كتلقى هذاك النيكليوفيج ديالو كيوقع ليه الديبار دغيا. دونك لي النيكليوفيل كتزاد. ما بالنسبه لي سولفون بولير ابروتيك اللي هما دي ام اف مثلا كتلقى العكس،
هذاك اللي عنده الفوليوم صغير هو اللي كيوقع ليه الديبار دغيا. دونك في هذه الحاله la réactivité de la SN2 croît avec la nucléophile de réactif. Une fois qu'on a les nucléophiles, avec le réactif très nucléophile, alors la SN2 favorable. هذه ماشي مهمة. les petites nucléophiles sont plus réactifs que les anions déjà قلناها. alors غنمرو directement. غنمشيو directement le quatrième facteur اللي هو le solvant. Un solvant polaire protique diminue la vitesse de la SN2 en solvatant le nucléophilie par la liaison hydrogène, diminue ainsi sa nucléophilie. Un solvant, voilà. Par contre, un solvant polaire aprotique favorise la SN2 en solvatant l'cation associée au nucléophile, mais pas celui-ci. La charge positive étant à l'intérieur de la molécule de solvant et par conséquent moins accessible pour solvater le nucléophile. Ce dernier restera alors libre dans le milieu, donc très réactif. شنو كيكون هذا الفاكتور هذا؟ يقول لك ان سولفون بولير بروتيك diminue la vitesse. ديما هذا السولفون بولير بروتيك تيديمينا لا فيتاس دو لا اس ان، ستادير ما كيخلي هذا الى لقينا هذا السولفون بولير بروتيك ما تيخليش هذيك لا رياكسيون توقع دغيا. en solvatant le nucléophile par la liaison hydrogène. هذا لو نيكليوفيل، هذا لو سولفون هذا كيسولفاتي لنا هذا لو نيكليوفيل هذا par une liaison d'hydrogène وكيديمينا لا رياكسيون لا فيتاس دو لا رياكسيون. انسي سا نيكليوفيل كيديمينا لا فيتاس، كينقصنا من لا فيتاس ديال لا رياكسيون وكينقصنا من لا نيكليوفيلي ديال هذاك لو نيكليوفيل. Par contre, un solvant polaire aprotique favorise la SN2 en solvatant l'cation associée au nucléophile. شنو كتقول هاد لاباز هادي؟ كيقول لك ودي من العكس ديال هاد لو سولفون بولير ابروتيك. لو سولفون بولير ابروتيك شنو كيدير؟ كيفافوريزي لنا هاديك لا SN2، كيفافوريزي لنا هاديك لا SN2. كيفاش كيفافوريزي لنا هاديك لا SN2؟ كيوقع كيسولفاتي لنا هذاك لوكاتيون ديال اسوسي او نيكليوفيل. ملي كيجي هذاك لو نيكليوفيل كيكون فيه واحد لوكاتيون، كيجي هذاك لو سولفون كيدير لا سولفاتاسيون ديال هذاك لوكاتيون. ملي تيدير هذاك لا سولفاتاسيون ديال لوكاتيون كيخلي لنا هذاك لو نيكليوفيل ليبر. هو ملي كيخلي لنا هذاك لو نيكليوفيل ليبر، هذاك لو نيكليوفيل كيمشي كياتاكي هذاك الكربون اللي لاصق فيه لالوجين. هذا هو لو كونتين ديال هاد لاباز هادي. en solvatant l'ocation associée au nucléophile, mais pas celui-ci. La charge positive étant à l'intérieur, ملي كيسولفاتي لنا هذيك لوكاسيون هذيك لا شارج بوزيتيف كتكون à l'intérieur ديال هذاك لا موليكول دو سولفون et par conséquent moins accessible pour solvater le nucléophile. Ce dernier restera libre, c'est-à-dire le nucléophile. هذاك لو نيكليوفيل كيبقى لنا ليبر في لو ميليو باش يمشي يوقع عليه لاطاك، باش يدير لاطاك على داك لو كربون اللي لاصق فيه لالوجين. دونك تري رياكتيف، ديك الساعه تيكون تري رياكتيف. دونك شنو هو الريزومي ديال هاد لا فراز هادي؟ يقول لك بلي ان سولفون بولير بروتيك défavorise la SN2. Un solvant polaire aprotique favorise la SN2. هذا هو الفان ديال هذا الفيديو الطلبه، وكنتمنى انكم تفهموا هذا الشيء حتى هو. راه غير التتمه ديال الفيديو اللي فات اللي هضرنا عليه، اللي هضرنا فيه على لا رياكسيون ديليميناسيون. دابا هضرنا على لا رياكسيون دو سبستيتيسيون نيكليوفيل، و داكشي اللي غتستنتجوا في هذا الفيديو هذه بلي ضروري انكم تحطوا واحد الكيسيون في بالكم بلي شنو هو الفرق بين ولا شنو هو لا ديفيرونس اونتر لا رياكسيون ديليميناسيون اي لي سبستيتيسيون اللي غنهضروا عليه ان شاء الله في الفيديو الجاي. و واحد الحاجه اللي خصكم تردوا ليها البال، وهو انها ديما الى لقيتوا لا رياكسيون دو سبستيتيسيون نيكليوفيل اني موليكولير ديما حداها لا رياكسيون ديليميناسيون اني موليكولير. لقيتوا لا رياكسيون دو سبستيتيسيون بيموليكولير ديما حداها لا رياكسيون ديليميناسيون بيموليكولير، حيت كتمر من نفس الشروط. مثلا لا رياكسيون ديليميناسيون اني موليكولير
كتمر من دوز ايطاب. لا رياكسيون دو سبستيتيسيون نيكليوفيل يونيموليكيلير كتمر من دوز ايطاب. الوغ لا رياكسيون ديليميناسيون حتى هي يونيموليكيلير كتمر من نفس ليطاب، مثلا كتمر من دوز ايطاب. الا كانت لا فيتاس ديالها دوغد 1 دونك لا فيتاس ديال لا رياكسيون دو سبستيتيسيون نيكليوفيل حتى هي كتكون دوغد 1. مثلا لا رياكسيون ديليميناسيون بيموليكيلير كتمر من ان سول ايطاب، دونك حتى هي لا رياكسيون دو سبستيتيسيون نيكليوفيل بيموليكيلير حتى هي كتمر من ان سول ايطاب اكسيتيرا. هذا هو الفرق بيناتهم. ان شاء الله في الفيديو الجاي ان شاء الله غنحاولوا ما امكن نديروا شي تمارين باش نزيدو نفهموا هاد لي رياكسيون هادو ولا هاد لي ميكانيزم رياكسيونيل، ونشوفوا الفرق بيناتهم وشنو هما هادوك الشروط ولا هادوك لي فاكتور اللي كيفافوريزي لنا لا اس ان 2 او او 2 اي لا او 1 اي اس ان 1. الوغ كنخليكم هنايا ان شاء الله حتى الفيديو الجاي. تشاو.